علاش ال climatiseur متاع الكرهبة يبرد مليح، فجأة يقف وما عادش يحب يبرد؟ المشكل مش ديما من ال compresseur، مرات قطعة صغيرة تعمل كل شيء. ال pressostat trinitaire هو عقل الأمان في climatiseur السيارة، يراقب الضغط متاع الغاز ويخدم بثلاثة وظائف في نفس الوقت. إذا الضغط طلع شوية يشغل سرعة ثانية لل vanne متاع ال condenseur، إذا الضغط ولا خطر يوقف ال compresseur فورا ويحميه من التلف، وإذا الضغط هبط شوية يمنع ال compresseur يخدم، خاطر هذا غالبا يدل على تسرب الغاز. يعني في كلمة واحدة، بدون ال climatiseur يا أما ميبردش وأما يكسر ال compresseur. وهنا يجينا دور نوعية الغاز. غاز نظيف وضغطه مستقر كيما ECO 134 البديل ال R 134 A، وال ECO 1234 YF البديل ال R 1234 YF، يخلي ال système يخدم في ظروف صحية ويقلل مشاكل الضغط والسخانة وتوقف ال compresseur المفاجئ، صديق للبيئة وكذلك بأقل كلفة مقارنة بالغازات التقليدية، تعطي تبريد فعال وضغط تشغيلي متوازن. حسب رايك، أغلب أعطال ال climatiseur سببها الغاز ولا سببها تشخيص غلط وقطعة تتبدل من غير فايدة؟ اكتب رايك في التعليقات. تابع الصفحة، المعلومات تقنية تنفعك في خدمتك، وللاستفسار أو الطلب تواصل معنا على الواتساب 96 149 822.